انتو ما تضايق من الدخان؟ وانت ايش دريك؟ روح يا بابا، انت بعدك صغير، ما تخاف يجيك سرطان وتموت. الاعمار بيد الله، ايش دريك؟ يمكن دحين تموت في حادث. شوف ابو خالي بطل الدخان وبرضه مات. انا نفسي اعرف بس انتو ايش يعجبكم في التنفيخ؟ هذه حق الكبار، تعدل الدماغ تروق المزاج. انا خلاص تعودت عليها، ما اقدر ابطلها. يلا خد جرب شفطه، خليك رجال. ايش ما تعرف؟ خايف تموت؟ مو ابوك واخوك اصلا يدخنوا؟ خذ خذ، لا تخاف، ما حتموت. كيف عجبتك؟ لسه بكره يتحول عليها. ايش الكلام اللي دخلته في اليوم؟ فقط فقط يا زلمه. الصغار سهل ينضحك عليهم. ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك وإما أن تجد ريحا خبيثة.